المتابعات وهلم جرا. قولوا لنا علاش العدالة ما وضعتش يديها عليه دابا؟ عبد النبي بيوي ولا بعيوي ما كنعرفش شنو كيقول، رئيس الجهة ديال اعتقد وجده اللي مع حجيره، محكوم اخوتي المغرب عام، واش 10 سنين واش 7 سنين والملف ديالو يروح مكانه. والاخطر علاش قلت لكم على الفكرة، هادو اللي محكومين كيحكموا المغاربة، انتبهوا للنقطة اللي كنقول مهمة، محكومين وكيحكموا فينا، كيصاوب l'autoroute الطرقان ديال المغرب. تصور تكون انت محكوم وكتحكم محكوم وكتحكم، واش انت محكوم وكتحكم؟ كنت جالس مع العامل ومع الوالي وسيدي، واخا تكون عندك غير شبهه، هذا محكوم، هذا الفرقة الوطنية سمعت لوش او اسيدي ما تشدوش. والخطوره المغاربة راه يقدر يكون واحد كيدبر الشان العام وتجي شي متابعه ولا ادانة ولا حكم، مثلا نعطيكم الضرب والجرح، شي وحده اتهموا بانه كاع اعتدى عليها جنسيا وكذا وتكرفص عليها، وباقي عنده الحكم ماشي نهائي. ما دام الحكم لا يرتبط بنشاطه البرلماني او السياسي ماشي مشكل، خليه حتى ياخذ البراءة. واحد السيدة اتهمته بانه اعتدى عليها جنسيا، هذا يبقى برلماني لان يقدر. اما ملي كتكون الادانه من داخل نشاطك في تدبيرك المال العام خصك تحبس. نعطيكم مثال حي، في اوروبا والدول الديمقراطية مباشرة تكون عندك مشتبه بك ولا ادانة، حبسنا خويا، صفي دمتك. واش في المغرب الحبيب، في المغرب الحبيب عندنا مثال رائع تذكرته دابا، ال gendarme والبوليس، gendarme ولا بوليسي، حرك عليه شي متابعه ولا كذا، كيقولوا له حبس الاستاذ ولا معتقل، احبس الاستاذ، سير جيب براءتك واجا. واخطر اش كيديروا في المغرب البوليس وال gendarme ولا كذا، كيحبس لك ال salaire. كان معايا واحد ال gendarme باقي والله ما يتنسى لي مسكين، قال لي يا حميد خليت المراة الله يجود، قال لي كنقري الوليدات، لا قال لي ما تعرف مرتي حتى الزيت شحال داير برا، قال لي انا ما عندي علاقة والو، قال لي لا ال salaire يحبس، كيحبس له ال salaire. تفكرت واحد الواقعة ولكن ما بغيتش نقوي عليكم، وقعت واحد المرة كندافع على هذا ال gendarme امام ادارة مدير كبير، قال لي يا خويا السيد مسكين راه ما عندوش. المهم علاش ال gendarme كنوقفوا له salaire و تسير جيب براءتك واجي عاد ترجع لخدمتك، البوليسي سير جيب اخويا براءتك عاد ترجع لخدمتك. علاش هاد العملية خويا انت متابع سياسيا ومحكوم في اطار تدبيرك المال العام، كيقول لك اختلستي وسرقتي وعندك حكم اسم جلاله الملك وطبقا للقانون، ونزيد نعطيك انا ميزانية اخرى، نزيد نعريك البلاد، وكيحكموه. واخوتي المغاربة محكومين وكيحكموا البلاد. اذا من حقي نتضامن انا مع محمد مبدع ولا ما حقيش اخوتي المغاربة نتضامن مع محمد مبدع؟ شحال بغيتو اخوتي المغاربة نعطيكم واحد محكومين عامين مول 3 مول 4 وعا كنزه والمتابعين. هذاك المتابع ديال الجرائم رئيس الفريق ديال البام ما كاينش في غرفة جرائم الاموال، ومالو هذاك؟ مال داك رئيس غرفة جرائم الاموال مالو؟ اخوتي المغاربة متابع امام جرائم غرفة جرائم الاموال، وها هو كيسلك القواعد القانونية، وهو كيحكم. كتعرف شنو كيحكموا؟ وكياخذوا لوطورات، وعبد النبي بيوي كياخذ الصفقات العمومية. انا ماشي ضدك كمواطن ولا بريء ماشي بريء، ما دامت التهمة او الادانه المؤقتة ترتبط.